السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ازيك يا فضيلة الشيخ؟ الحمد لله. أسأل الله العظيم رب العرش الكريم الحي القيوم ذو الجلال والإكرام أن يرزقني وإياك حسن الختام والنجاة آمين من سائر شرور القبر ويوم القيامة. آمين يا رب، والسامعين والسامعات جميعا يا رب. اللهم آمين يا رب العالمين. لو سمحت يا فضيلة الشيخ بعد إذن حضرتك، يأتيني خاطر الرياء. نعم نعم. يأتيني خاطر الرياء كثيرا في أعمالي ولا أستطيع دفعه، وكثيرا ما أتصدق وأحرص على إخفاء صدقاتي، ولكن تكون نيتي هي أن يوسع الله في رزقي. كثيرا ما تتصدق وتخفي صدقاتك، لماذا؟ ولكن تكون نيتي أنني أتصدق كي يوسع الله عليه سبحانه وتعالى في رزقي. من الذي سيوسع عليك؟ سبحانه وتعالى. إذن أنت تعتقد أن الرزاق هو الله، نعم. فتثاب على هذه النية أيضا. وأقول لك إن النبي صلى الله عليه وسلم حتى في المعاصي، في باب المعاصي، قال الله عز وجل قال الرسول صلى الله عليه وسلم: أذنب عبد ذنبا فقال: يا رب أذنبت ذنبا فاغفره لي. فقال تعالى: علم عبدي أن له ربا يأخذ بالذنب ويعاقب به، قد غفرت لعبدي. فعلمت أن الله هو الرزاق، وأنك تتصدق لكي يرزقك الله، لك نيتك ولك عملك الصالح. نحن نعمل الأعمال الصالحة نبتغي فضلا من ربنا ورضوانا، نبتغي فضلا من ربنا ورضوانا، فضلا في الدنيا ورضوانا في الآخرة أيضا. قال تعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا. وقال تعالى في كتابه الكريم كذلك، قال تعالى في كتابه الكريم كذلك: للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا، من ربهم ورضوانا. وقال تعالى: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا. فنحن نعمل الأعمال الطيبة نرجو الفضل والرضوان. الحج ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات. واضح؟ نعم. بارك الله فيك.